اهلا يا اهلا يا اهلا، كل سنه وانت طيب يا عم الحاج. توك ما افتكرت تقولها لي، انت جوز بنتي مش عايز تملى رجليك شويه تراب وتيجي لحد الشادر عشان تقولها لي؟ يابا الحاج ما ديك شايف اديني واقف في الدكان اهو، وبعدين هو انت ناقص حد يقولها لك؟ يعني ايه يا عباده؟ يعني حبايبك كتير وكل الناس واقفه معايا. مش خايف الناس تقول مش واقف ليه مع حماه؟ ومش خايف يقولوا على جوز بنتك ماشي في دي الحماه من يوم ما ربنا اداه؟ اتفضل اتفضل، خش يا عم الحاج، واقف ليه؟ دكانتك ضيقه قوي يا عباده. بس سيعاني يا عم الحاج. وقف عين الله. الله، هو الحاج ماله ومالك يا عباده؟ مش سايبك في حالك ليه؟ خليك انت في حالك يا اسطى حسن، خلقه في ملكه.